السلام عليكم يا شباب. في الفيديو اللي فات شرحنا أساسيات الدافنشي ريزولف واهتمينا أكتر بالفيوجن، وده لأن المشكلة الأساسية لأي حد بيتعلم دافنشي ريزولف هو الفيوجن بيج. فأنا النهاردة جاي أكمل شرح الأساسيات، ولكن أنا النهاردة هشرح حاجة مختلفة تماما، وهو إن أنا هشرح أهم الحاجات الموجودة جوه الفيوجن بيج. والنهاردة هنعدي على 8 حاجات تحديدا. أول حاجة وهي الباك جراوند نود، تاني حاجة وهي التكست نود، تالت حاجة وهي الميرج نود، رابع حاجة وهي ترانسفورم نود، خامس حاجة وهي الكالر كوريكتور، وسادس حاجة وهي الماسك نودز، وسابع حاجة وهي حاجات إضافية. إحنا شوية تريكات كده تلخص لك الدنيا وتفهمك بعض المشكلات اللي ممكن تواجهك وأنت شغال على دافنشي ريزولف. وتامن حاجة وهي بعض الإفكتات أو أهم الإفكتات اللي أنت ممكن تحتاجها في البرنامج ديت وأنت شغال. أول حاجة معانا بقى وهي الباك جراوند نود، وديّة أهم background ودايمًا موجودة في كل الfusion وكده، مش لازمًا تضيفها دايمًا، بس يعني هي مهمة بتحسّن من الشغل وكده. هنروح نجيب الbackground ونربطها بالmedia out، طبعًا هتظهر معاك بالشكل ده. لو بصيت على اليمين كده على الإعدادات هنا، هتلاقي في حاجة اسمها type of color solid horizontal vertical. هناخد مثلًا vertical. بُص، غيّر اللون بالشكل ده، يعني إيه بتقسم الحاجة لنصين، جزء فوق وجزء تحت. طيب four corner، تقدر الbackground بتاعتك متقسمة ل4 corner، يعني تقدر تضيف مثلًا الcolor ده، تقدر مثلًا تغيّر الcolor ده، وتقدر مثلًا تغيّر للcolor ده، وهكذا بقى. تقدر بقى تغيّر الإعدادات بتاعتهم. طبعًا gradient هنا ديّة فيها كذا إعداد. reflect، نقدر مثلًا نجيبه بالشكل ده، بُص كده كأنه عمود واحد. في cross وفي radial وهكذا. طبعًا الإعدادات ديّة ما تلعبش فيها، اللي هي اللي تحت دي كلّها كده على بعضها ما تلعبش فيها، آخرك الألفا بيظهر في الخلفية ورا والحاجات دي. ده الstart والend التحرُّك بالمساحة. ده الgradient ذات نَفْسه، يعني تقدر تخلّيه مثلًا باللون ده وهكذا. طبعًا تاني حاجة معانا بقى وهي الimage، ودي بتغيّر فيها حجم الصورة. بمعنى لو أنت مثلًا شغّال على reel، ممكن تخلّيها أكبر، يعني تخلّي الطول بتاعها العرض بتاعها 2، وتقدر تحرّكه بالtransform. طبعًا دي حاجة يعني ما حدش بيستخدمها أوي أو ما لهاش استخدام، بس عاوز تستخدمها تبقى تعملها auto resolution من هنا، وتضيف مثلًا الheight. بُص تلاقي الصورة شكلها اتغيّر إزاي، وتظهر معاك بالشكل ده. طبعًا depth دي default، دي طبعًا دي حاجات ما لكش دعوة بيها، ما حدش بيستخدمها. وفي settings هنا apply mask inverted أو multiply by mask، ما حدش بيستخدمها برضه. وmotion blur ديّة وقت الحركة وأنت مش هتتحرك بالbackground. تاني حاجة معانا بقى وهي الtext node. أولًا كده نجيب text node، تلاقي على الشمال فوق هنا، تروح جاي رابطها كده بالbackground، تلاقي عمل لها merge. تمام. أول حاجة بقى تلاحظها الtools والmodifiers global in and out، متشغلش بالك بيهم. في هنا بقى text ودي layout وtransform وshading وimage وsettings، متشغلش بالك بيهم برضه. نيجي أول حاجة للtext، القايمة بتاعة الtext دي المكان اللي إحنا بنكتب فيه أي حاجة، يعني مثلًا نكتب custom title. لأ خلينا نقول بالإنجليزي custom title. ده المكان اللي أنت بتكتب فيه، اكتب فيه بقى اللي أنت عايزه. وده الfont، نوع الfont OV Sage Open Sans Opens Paul Richard script مش عارف إيه، حاجات ياما. هنا هتلاقي في text، في فونتات بتبقى نازلة مع البرنامج أول ما أنت بتحمّل البرنامج، وفي فونتات أنت بتحمّلها. تمام، على حسب يعني الEasy Pro ده بتاع الApple، ده أنت تحمّله. تمام. طيب ده الوزن بتاع أو الfont. ملحوظة بس بسيطة، الناس دي بتقول على أنواع الخطوط ديّة بيسموها فونتات، لكن هي في الأساس اسمها typeface. ده الاسم العلمي بتاعها اسمه typeface. ده بقى اللي اسمه font، معنى الsin italic. شوف شكله بيتغيّر إزاي، اللي هو الحالة اللي فيها الfont ده. تمام. طيب ده تمام. تمام. الcolor بقى اختار اللون اللي أنت عايزه.
تراكنج. طيب التراكنج يعني ايه؟ بص كده، بيبعد الحروف عن بعضها ويقرب الحروف من بعضها. تمام تمام. لاين سبيسنج، اه ده محتاج يكون ايه؟ حاجة. انا شايف لاين سبيسنج يعني ايه؟ بيعمل فروق ما بين بيعمل مسافات ما بين التكستات. بص، بيبعد ما بينهم، بيبعد بين كذا صف وصف. تمام تمام. في انكر، الانكر اللي في النص والانكر اللي فوق مش هتحتاجهم قوي، لان الانكر اللي في النص. تمام تمام. نفس الموضوع، بس الفرق ان هو انت بتغير، تجيب يمين وشمال. في جاستيفاي، تجيب دي ناحية اليمين وتجيب دي ناحية الشمال، وتجيب دي ناحية كده. فاهم الفكرة؟ يعني بص كده، اللي هم كأنهم فوق بعض، كأنك ايه، كاتب مقالة ورا بعضها. يعني مثلا اهو، فاهم الفكرة؟ ولو جبتها ناحية الشمال اللي في النص، بتلاقي الخطوط بقى على حسب وزن كل واحد. العكس. تمام تمام. الجاستيفاي نفس الموضوع. دول صراحة أنا ما بستخدمهمش ومعرفش دول إيه. ده الرايت أون والرايت أوف. معنى، أقول لك، خلينا نعيد الإعدادات بس الأول. خليها في النص، خليها في النص. ماشي. بص كده، تروح حاطط كي فريم، تروح جايب حاطط هنا في كي فريم، تروح ساحب ده للآخر كده. عملت إفكت الكتاب، بمعنى هو بيخلي الحاجة تتكتب وتشيل. تمام. وهكذا بقى. كتاب سبيسنج معرفش ايه ده صراحة. ادفانسد رولز برضه معرفش ايه ده، ما بستخدمهمش، محدش بيستخدمهم تقريبا الا الناس بقى اللي فاهمة دافنشي، ده شغل تقيل. تمام تمام. ندخل بقى على اللي بعدها، لي اوت. الحركة، يمين شمال، فوق تحت. ممكن تستخدم الاسهم ديت، وهكذا. لو عايز تحرك بقى في اتجاه غير كده، بص تسحب من النقطة، وهكذا. تمام تمام. طيب بوينت، فريم، سيركل، بس ممكن مثلا ناخد بس، ارسم بس مثلا هنا لهنا لهنا لهنا. فاهمني؟ ابدأ بقى زود حروف كده، تلاقي الموضوع ظهر معاك بالشكل ده. تمام تمام. خلينا في البوينت. سنتر زي، تكبير وتصغير يعتبر. تمام. سايز، ده السايز العادي. ده السنتر زي، بحيث ان هو بيرجعها للنقطة دي. تمام تمام. برسبكتيف، المنظور، مش هتحتاجها برضو. روتيشن، بص، خلي بالشكل ده، يعني كأنه معمول في صامولة كده وعمال يلف حوالين نفسه. طب ده بيلف زاوية كاملة. تمام تمام. باك جراوند، معرفش صراحة الباك جراوند استخدامها ايه. بس الباك جراوند اللي وراه، يعني الموضوع غريب خالص. لما ساعات بتيجي تفتح التكست نود، بتفتح التكست نود تجيبها من الفيوجن من بره، من الايديت بيج بره، تلاقي التكست نود مربوط بالميديا اوت لوحده. انت بقى ممكن ايه، تعدل الباك جراوند بحيث ان هو بيبقى عامل الباك جراوند سمرا على طول. انت فاهم؟ انت ممكن تغير. تمام تمام. ترانسفورم، ده كاركتر وورز لاينز، ده بنستخدمها في الانيميشن. وانا عامل فيديو ان انيميشن تقريبا، حطيتهم على القناه، هبقى اسيبه لكم في اخر الفيديو. ده السبيسنج، الاوفست. والله ما عارف، يعني انا عمري ما استخدمت الترانسفورم دي خالص برضه. ارجع كل حاجه لمكانها. ماشي. ودي الاوفست دي ما اعرفش إيه لازمتها برضه. تمام تمام. هنجيب واحده تانية. هنا ده برضه روتيشن، نفس الروتيشن اللي فات، مع اختلاف الحاجتين دول. تقدر هنا تنيم الحروف، الحاجات ديت. تمام. بص، بيفوت، نقرا ليه، يرجع ورا ويرجع لقدام، وحاجات ياما برضو. والله ما استخدمتها قبل كده برضو.
والشير على فكرة التكست انيميشن انت ما بتحتاجش تبقى فاهم فيه كل حاجة، هو انت يا دوبك بتعمل الانيميشن وتحفظه بريسيت وترجع تستخدمه كل مرة بنفس الطريقة. فاهم الفكرة؟ يعني مش محتاج ان انت تبقى متقن اوي للنوت ديت وتبقى فاهمها بشكل كبير، بس فهمها بيساعدك شوية ان انت ايه تقعد تخترع شوية انيميشن كده مع نفسك، بس برضه ملهاش لازمة. الشير يعمل زي بلور. ثواني كده نرجع كل حاجة لسه. اربطها بالاخضر طبعا عشان يبقى الفور جراوند تمام. شير يظهر معاك بالشكل ده. فاهمني؟ يعني بيطول ويصغر ويعمل وحاجات غريبة خالص. في السايز، ده بيكبر بالعرض وده بيكبر بالطول لو انت عايز تستخدمه ولا حاجة. تمام. طيب ندخل بقى للشيدنج. قائمة الشيدنج هنا تمام. هتلاحظ هنا ايه؟ شيدنج elements 1 و2 و3 و4 و5. 5 فاضية مفيهاش حاجة، خلينا في أول 4. تمام. البلو بوردر دوس كده enable. عمل اللي هو ايه حاجة حيز ليها كده بالشكل ده. تمام. اقفل البلو بوردر. روح ل3 بلاك شادو. ده بيعمل لها شادو تلقائي. بص عامل لها شادو، تقدر بقى تتحكم انت في اعداداته. تمام. ريد اوتلاين enable. ده بيعمل اوتلاين حوالين التكست وانت تقدر تغير في اللون بتاعه مش من هنا. تمام. اقفل بقى ده كله ونروح لواحد من تاني. غير بس اللون نخليه اسمر. opacity تخفي وتظهر الشكل ده. ده الاوتلاين بحيث ان هو يبقى متفرغ بيظهر بالشكل ده. دي مش هتحتاجها قوي، دي بتعملها في انيميشن. اتنين دول بنعملهم في انيميشن. تمام. نعمل انستنت تكست، بعد كده بنروح رابطينهم ببعض ونبدأ ايه نعمل الانيميشن بتاعنا وهكذا يعني. تمام. يبقى ارجع للفيديوهات اللي نشرحها لك. الايمج ما بنستخدمهاش. الجريدينت هو اللي مهم بالنسبة لنا، بيعمل التكست جريدينت. تمام. بص كده انا جاي مثلا عند اللون الاسمر ده اهو ومخلينه بالشكل ده، والابيض مخلينه مثلا لونه احمر، وتبدأ انت بقى ايه تغير ما بينهم. دي المابينج انجل بيغير ايه الجريدينت، يخليه بايه بزاويته ايه. تمام. والمابينج سايز تقلل او تزود تقلل او تزود. مابينج اسبكت ومش عارف ايه ومابينج ليفل. تمام. اهم حاجه معانا السوفتنس، بيعمل زي بلور كده. تمام. ده بلور بالعرض ده بلور بالطول. ده جلو ما بنستخدمهوش برضو. والبلند برضو ما بنستخدمهوش. بوزيشن روتيشن وتشير نفس الفكره اللي ورا، وهكذا. والسايز طبعا. تمام. كده عايزين نروح لإيه تاني للإيمج. معرفهاش برضو، مش ملهاش لازمة. هنا أهم حاجة الموشن بلور. بمعنى الموشن أو أقول لك دلوقتي نروح جايين عند اللاي أوت ده هنا، نروح جايين عند الزيرو ونروح عاملين ده هنا، ونروح عند سيتنج ونسيب الموشن بلور عند 2 زي ما هو. تلاقي فيه موشن بلور في الحركة بتاعته. تمام. وبس كده دي التكست نوت بتاعتنا. تمام. دي في طبعا الموديفايرز بحيث إن أنت تقدر تفتح الموديفايرز. الموديفايرز طبعا ده حاجة كبيرة خالص. مش هتبقى حلوة ليك كبداية. تمام. هتفهمها قدام. بس كده. خلينا نروح لتالت حاجة وهي الميرج نود. تالت حاجة معانا بقى وهي الميرج نود. أول حاجة كده نجيب الميديا ام بتاعنا أي أوبجكت ونروح رابطينه بالمربع بتاع الباك جراوند. ظهر معانا الميرج نود. طيب احنا طبعا ربطناها بالمربع ده ظهرت الميرج نود، وده كنا شرحناه
في الفيديو اللي فات ازاي الميرج نود بتشتغل وازاي اصلا دافنشي بيشتغل في حوار النود ده. تمام تمام، بس خلينا دلوقتي في المهم. اي حاجه بقى هتيجي تربطها باي حاجه وراها هتظهر معاك ميرج نود. تمام، زي التكست مثلا، التكست اربطه بالميرج ده هيظهر ميرج نود. طيب هات تكست تاني واربطه هات تكست تاني. تمام، واربطه مثلا بالتكست ده المربع بتاعه كده هيظهر ميرج نود برضه. طيب ليه بيحصل كده؟ لان دول اتنين اوبجكت، يعني حاجتين، يعني حاجتين بيتكونوا في الصوره بتاعتنا. زي مثلا الافكتات، مثلا ممكن نجيب هنا ايه ونضيف مثلا جلو، ده افكت. فهو ما بيضيفش حاجه زياده للمشهد، فمش هيظهر معانا ميرج نود. تمام تمام. طيب الميرج نود بقى ديت ايه اعداداتها؟ طبعا السنتر اكس والسنتر واي، طلع وينزل، ده السايز، دي الانجل، الزاويه بتاعته، فليب، بتعكس فوق وتحت، وهكذا. الابلاي مود طبعا نورمال وسكرين وديزولف ومش عارف ايه. داركن ديت انت لو في خلفيه سمراء، يعني الاوبجكت اللي احنا نازلينه ده بخلفيه سمراء هتلاقيها اختفت شويه. تمام، يعني هي ايه حاجات بتفرق كده، مش هتحتاجها قوي. تمام. اوبريتور معرفش صراحه، ما بستخدمهاش. وسبتراكتيف والفا جين وبرنين معرفهمش. المفيد هنا البلند، بيظهر الاوبجكت وبيخفيه، وهكذا. بص، طبعا الميرج ديت هي اهم حاجه، لان هي يعتبر السبيس اللي بيدور فيه حوالين الاوبجكت ذات نفسه. فاهمني؟ يعني هي الاوبجكت السبيس اللي جواه الاوبجكت ده معنى. وده ياخدنا بقى ايه للميرج الاداه الرابعه وهي الترانسفورم. تمام، هتخلينا كده نجيب الترانسفورم. تعالى مثلا ايه، فين البلند السيتنج. تمام، خلينا نخفي كده الاوبجكت ده بترانسفورم اهو. بص ما اختفاش ازاي؟ ليه؟ لان هو لسه موجود في السبيس. طب لو عايزين نخفيه ازاي؟ نروح جايين عاملين كده، كده يختفي فعلا. تمام، نرجع له تاني. طيب الترانسفورم بقى شغلتها ايه؟ نفس الحوار بتاع الميرش، تنقل فوق تعمل تحت. فاهمني؟ طيب الترانسفورم بقى كمان هي بتعمل ايه؟ هات مثلا ايه، حركه يمين وشمال، نقدر مثلا نجيبه من السبيس ده نظهره بالشكل ده. تمام. طيب عايز اجرب كده معاك حاجة، وهات كده الميرج دي نزلها لتحت وهكذا. تمام. طيب بص كده بقى دلوقتي، لو جينا مثلا وعملنا جلو، طب تقدر تقول لي ليه اختفت؟ لان الميرج بتاعتها مش جايبه في المكان ده. ما احنا قلنا الميرج الاساسيه هي السبيس، فعشان يلقط الافكت لازم الافكت ده يبقى موجود على حاجه اللي موجوده جوه السبيس. طيب السبيس بتاعها فين؟ السبيس بتاعها النقطه دي. ازاي بقى احنا هنطبق الافكت عليها وهي هنا؟ طبعا لازم نكبر الصوره بتاعتها بالشكل ده. نروح جايبين الصوره بتاعتنا ومنزلينها بالشكل ده. خلينا بقى نعيد الحوار ده كله من الاول. ونروح جايين الترانسفورم وجايين منزلينها كده. تمام، مصغرينها بالشكل ده. تعالى بقى اروح ضايف لها جلو. تلاقي الجلو اتضاف ازاي؟ ليه؟ لان هي بقت موجوده في السبيس بشكل كامل، فتقدر بقى تضيف لها الجلو وكل حاجه انت عايزها. متضيفش الجلو فوق الترانسفورم، بعد الترانسفورم، لان هو بيعمل بلور كده غريب. معرفش ليه صراحه، بس هو دايما تلاقيه بيعمل بلور. حاول تضيفه ايه قبل الترانسفورم. تمام. طيب الترانسفورم فيها ايه تاني؟ فيها السايز، الاسبكت ده بيطوله لفوق كده، والانجل يلف ويدور معاه، والفليب وهنا، والكانفاس. معرفش صراحة ايه دي، بس ثواني كده هستخدمها. بيبقى لها شوية استخدامات كده ايه معينة في التريكات وكده. تمام، ديت مثلا بتعملنا الشكل ده، وهكذا بقى.
وفي ترانسفورم حاجة اسمها موشن بلور. موشن بلور بتاع الحركة اللي احنا شرحناها في التكست، بيعمل بلور كده في الحركة. طيب البيفوت بقى ايه البيفوت ده؟ النقطة اللي الحاجة دي بتتحرك حواليها، بمعنى بص كده، نجيبه ناحية الشمال كده تمام. السنتر هنا اهو والبيفوت هنا اهو. جرب كده تعمل الانجل تلفها، تلاقي الانجل بتلف حوالين البيفوت. ليه؟ لأن البيفوت جاية ناحية الشمال. هات مثلا البيفوت ديت، هاتها هنا كده تاني. كده نكون شرحنا الترانسفورم نود والميرج نود. طيب خلينا بقى ايه نروح للكالر كوريكت. هنروح نجيب كده الاوبجكت بتاعنا تاني برضو ونضيفه هنا. تمام. طيب هنضيف الكالر كوريكتور منين؟ ثواني كده نصغره. الكالر كوريكتور هتلاقيه على الشمال هنا تمام، او ممكن تعمل كنترول سبيس وتكتب كالر كوريكتور سي سي. تمام تمام. تبدأ تعدل الالوان، تاخد مود الالوان لمكان تاني. هنا بقت احمر، هنا بقت ازرق، مود ازرق بتاعها شويه. فاهمني؟ الهيو طبعا معرفش صراحه بيعمل ايه الهيو ده، عمري ما استفدت منه في حاجه، هو تقريبا ملوش لازمه خالص. ساتوريشن يا لون متشبع خالص يا لون طافي خالص، لا ابيض واسود. كونتراست تباين. جين يا تلمع يا تطفي. والليفت والجاما والبرايتنس وهكذا بقى. تمام. طيب في حاجة كمان زي البرايتنس اند كونتراست، هي نفس الحاجات، الجين والساتوريشن والكونتراست وهكذا. تمام. ويلا نروح بقى ايه للماسكينج نوتس. دي طبعا حاجة ايه، الحاجات المهمة خالص اللي انت هتحتاجها في كل الفيديوهات. سادس بقى حاجة معانا وهي الماسكينج نوتس. نروح نجيب باك جراوند بس الأول ونربطها بالميرج، ونغير لونها للون الأبيض أو أي لون تاني. وإيه هما بقى الماسكينج نودز دول؟ الريكتانجل والإليبس والبوليجون والبي سبلاين والمالتي بولي مالتي بولي. انا صراحه ما بستخدمش الاثنين دول وما اعرفش صراحه بيعملوا ايه، ممكن ابقى اعمل لكم فيديو بعد ما اعرف هما بيعملوا ايه، لكن حقيقه انا عمري ما استخدمتهم. خلينا نروح لاول حاجه الريكتانجل. طبقنا كده الماسكينج مود. بص كده، عمل ماسك على الحاجه، يعني خلاش غير الحاجه ديت بس هي اللي ظاهره. تقدر بقى تغير من اعدادات الريكتانجل، تخليها مثلا مربع. ده الويتس، ده العرض، ده الهايت، الارتفاع، ده الكورنر راديوس، معنى بيخلي الحروف كده بالشكل ده تنعمها وهكذا. كنت اخدها من شكل الدايرة. الانجل طبعا اللف. وده السنتر بتاع الريكتانجل ماسك ذات نفسه. دول 3 اعدادات مش شغالين دلوقتي تقريبا عشان البوردر ويتس. دول لازم تبقى عاملها ايه بوردر ويتس. ثواني هنقفل السوليد ونزود البوردر ويتس. بص بقى بالشكل ده، الشكل ده والشكل ده. تبدأ بقى ايه تغير في الاعدادات كده مع نفسك. تمام. بوزيشن واللينس. اللينس بيبدأ النقطة اللي موجودة بالشكل ده، والبوزيشن بالشكل ده. فاهم الفكرة؟ طيب ايه تاني موجود؟ ان انا ارجع للسوليد من تاني. طبعا احنا ممكن نعمل انفيرت، معنى ان الحتة ديت بس، ان الحتة اللي هنا ديت هي اللي تبقى ايه مش معمول عليها الماسك، والحتة اللي حواليها هي اللي معمول عليها الماسك. تمام. خلينا نقفل الانفيرت. والسوفت ايدج، السوفت ايدج بتنعم الحواف في الشكل ده، دي اللي بتنعم الحواف. ما بستخدمهاش في فاست عشان دي مالكش دعوة بيها، يعتبر ليفل. دي بتقلل الظهور بتاعها، يعني زي عاملة زي البليند كده تحديدا. تمام. بتزيد وتقل وهكذا. تمام. يلا بينا ندخل على الإليبس. نربط الإليبس بالباك جراوند بتاعتنا. عايز بقى تقلل الدايرة من غير ما تروح للويدث والهايت، هتيجي عند الكورنر اهو.
وتروح ماسك بالشكل ده. بص كده عمل معاك دايره ايه، متكامله الاطراف بالشكل ده. لكن لو جيت عند الويتس تبقى عريضه، تبقى طويله، وهتقعد بقى تلعب كل شويه لسه بتعمل. طب وليه؟ تروح جاي ماسك الخط ده اهو وعامله بالشكل ده، لا قلت معاك وهي لسه محافظه على قوام. الانجل، السنتر، الانفيرت، برودر ويتس، السوفت ايدج، والليفل. طبعا هنا ممكن ناخد السوليد ونخليها ايه بالشكل ده كده، نفس اعدادات. طيب ممكن مثلا يظهر معاك النقطه دي ومش عارف تشيلها منين، تروح جاي عند النقطه دي بيخليها اخرها الخط، ديت بعد الخط بشكل مربع، دي بيخليها بالشكل ده. تمام. كده نكون خلصنا الإليبسية، تقريبا نفس إعدادات الريكتانجل نص. طيب ندخل بقى على البوليجون. بص يا معلم معايا، البوليجون هيظهر معاك الشكل ده. هو البوليجون احنا بنرسم بإيدينا، يعني مثلا جيت من هنا لهنا مفيش حاجة ظهرت. ليه؟ أقول لك بوردر ويتس قليل. طيب لو عايز ترسم شيب لازم تقفل الشكل، بمعنى النقطة اللي احنا بادئين عندها لازم ننهي عندها. يعني بص كده معايا، كده أنا عملت ريكتانجل، اقفل كده، قلل كده البوردر ويتس، هي ظهرت معاك بنفس الشكل. ممكن بقى انت تقلل البوردر ويتس بحيث ان هو يلغيه. تمام. بوردر ويتس ده الشكل الخارجي من بوردر، ده اللي هو بره، بيزود لبره، فاهمني؟ ده السوفت ايدج، وده الليفل. الانفيرت طبعا يبقى موجود على طول، والروتيشن، واي روتيشن، والزي روتيشن. انت اقعد العب فيهم لغايه ما تلاقي الحاجه بتاعتك. طيب حاجه مهمه بس اخيره، وهي هتلاقي في النقطه ديت دي كي فريم. بمعنى شايف الشكل هنا؟ ثواني. شايف الشكل ده؟ لو هو معمول مثلا كي فريم عند فريم زيرو دلوقتي، لو جينا مثلا عند فريم 35 وغيرنا النقط مثلا بتاعته بالشكل ده، بص كده معايا، تلاقي كأنه عمل كي فريم. طب ازاي عشان تتفادى الغلطة ديت وانت مثلا بتعدل، لو عايز مثلا تعدل الشيب وانت واقف في نص الفريم بشكل عشوائي يعني، الغي يا معلم كل فريم الكي فريمات دي. تيجي هنا اهو وتروح لاغي الكي فريم ده، تيجي هنا اهو تروح لاغي الكي فريم ده. تمام. بص كده معايا ولا كأن حاجة حصلت. تمام. في السيتنجز اللي هي الموشن بلور وبس كده. خلينا بقى نروح لسابع حاجة. شايف هنا مثلا معايا القائمة اللي فوق ديت اللي هي كي فريم، اللي هي كي فريمز. طيب يعني ايه كي فريم؟ اللي هي الكي فريمات اللي احنا بنحطها، اللي هو مثلا انا عايز احرك من الزيرو لغاية فريم 10، من الشمال مثلا لغاية اليمين، فانا بحط كي فريمين بالمكانين اللي انا عايز اتحرك من والى. تمام تمام. طيب بتعمل ايه بقى قائمة الكي فريم دي؟ خلينا كده الاول نعمل الاوبجكت بتاعنا نربطه على الحرك. مثلا خلينا عند الزيرو مثلا هنا، تك مثلا هنا عند السنتر اكس، نيجي بس عند فريم زيرو ونروح ساحبينه ناحية الشمال. تمام. هتلاقي الكي فريم اتحط لوحده. يبقى هنا هو من 10، من زيرو لغاية 10 بين ناحية اليمين وبيقف عند 10. طيب أنا بقى حطيت مثلا الكي فريم ده غلط، يعني أنا مثلا حطيت الكي فريم عند 10 غلط، أنا عايزه يبقى عند 15. مش هرجع بقى ألغي وأعمل وأروح وأجي، لا أنا أروح داخل عند قائمة الكي فريمز هنا، وأروح جاي عند الترانسفورم اللي هي الحاجة اللي اتعمل عليها كي فريم. هنيجي هنا مثلا، تعالى كده بص هنا هتلاقي العلامة البيضة دي. طيب ايه العلامة البيضة دي؟ ده كي فريم، ديت كده كي فريم. انا مثلا عايز احركه بقى بدل ما يبقى اخره عند 10، لا انا هخليه عند 15. بس كده بص كده معايا، هو كده بدأ من عند الصفر ونهى عند 15. طيب انا عايزه يبدأ من عند الخمسة وينهي عند 15، اروح جاي ساحب الكي فريم الاول لغاية الخمسة. بص كده معايا. بس كده ادي كل الموضوع بتاع الكي فريمز والحاجات دي. تمام تمام. طيب السبلاين بقى، السبلاين ديت لو انت جاي من افتر افكت وتقريبا بيسموها جراف اديتور، ولا يعني هي اللي بتاعت السموثنس بتاعت الانيميشن، بتخلي الانيميشن سموث اكتر. بمعنى نفتح مثلا
ترانسفورم هنا هناخد تجربة عملية. احنا عملنا من 0 من 15 15. خلينا بس نرجعها لغاية 0 كده تاني. نروح جايين عند السبلاين دي. تمام تمام. هنحتاج دول الكي فريمين بتوعنا. تمام يعني بس كده. ده كده الزرار ده بيخليك ايه تجيب الكي فريمات كلها اللي موجودة عندك، يعني بيخليها ظاهرة ليك بأكبر طريقة ممكنة. تمام. وده طبعا بيعرض في الصورة، وده بيكبر لفوق ولتحت. تمام تمام. وده لو انت عايز ايه تكبر شوية برضه. وطبعا هيختار الاختيار ده عشان يبين لك اللي انت مختاره، بس معنى ما يبينلكش كل الكي فريمات. يعني انت مثلا لو عندك كذا نود ولا حاجة، لو جبنا كمان نود ترانسفورم وحطيناها هنا هيبقوا اتنين نود ترانسفورم. فانت لو فتحت السبلاين هتلاقي الكي فريمز بتاعت الاتنين نود. لا احنا مش عايزين الاتنين نود، احنا عايزين نود واحدة بس اللي احنا واقفين عليها. فهنا خلي الاختيار ده. تمام. بسيب كل حاجة زي ما هي. طيب عايزين بقى نعمل السموث بتاعت الانيميشن. اروح دايسين عند سيلكت اول دي. تمام. هي بيبقى لها اختصار بس برضه خلينا ايه الاول كبداية دي. تمام. دوس على سيلكت اول كده، ظهر معاك الكلمات دي كده. ممكن انت تبدأ مثلا ايه تعمل بالشكل ده وتعمل بالشكل ده. ده كده كايه بتحرك انت يدوي كده. طب انت ممكن تحط على فكرة نقطة هنا وتروح مثلا ساحبها ناحية كده، وتروح جاي مثلا لغاية هنا وتروح وتسيبها بالشكل ده. بص كده معايا. خد بالك عشان في كي فريم دي زيادة تضاف اللي احنا ضفناها في النص دي. تمام. بس خلينا نلغيه. هتلاقي كي فريمين ايه احنا حركناهم بالشكل اللي احنا عايزينه. بمعنى صح احنا هنا بدأنا هنا بسرعة ونهينا ايه بالراحة. بص كده. بس كده. طيب مش هنقعد بقى نعمل كل شوية عملي بإيدينا ومش عارف ايه والحوار ده كله. طيب هتعمل ايه يا حازم؟ هنعمل ايه؟ حوار بسيط خالص. بتروح ضاغط جاي ضاغط هنا دايس على السلكت كول سلكت اول دي كلها. تروح دايس كليك يمين وجاي عند كلمة ايز دي. تمام. هتلاقي هنا ايز اوت وايز ان كيوبيك وايز اوت كيوبيك وايز ان اوت كيوبيك واوت باك كيوبيك. طب خلينا بس نفهم ايه الاوت كيوبيك ده. ده الاوت كيوبيك بيبدأ بسرعة وينهي بطيء. يعني مثلا بس هنا. طيب الايز ان كيوبيك العكس بقى، بيبدأ بسرعة بيبدأ بطيء وينهي بسرعة. بص هنا معايا. تمام. طيب ايه هو الاوت باك كيوبيك؟ ده بيطول. بص يعني الانيميشن فوق الحد، فوق حد الكي فريم هنا وفوق حد الكي فريم هنا اللي هو الكي فريم الاخير. تمام. فهنا هو هيعدي يعني هيروح وبعد كده يروح راجع. تمام المكان اللي احنا عايزينه. بص كده. فاهمني؟ يعني دي الفكره بتاعت السبلاين والكي فريم. الموضوع بيبقى في البدايه صعب كده شويه بس مع الوقت بتفهمه. طبعا هنا في على الشمال تحت في الست ريلاتيف يعني تقريبا العكس يعني. يعني حوار ملهوش لازمة فكنا منه ما بستخدمهوش أصلا. في طبعا كذا إعداد هنا يعني أنت مش هتحتاجهم، فبلاش تفهموا دلوقتي يعني بقى نشرحهم بعدين لما يجي لهم الوقت المناسب. طيب إيه تاني كمان معانا؟ طبعا هنا الإفكتس دي قائمة الإفكت. فيها إفكتس كتير طبعا دي التمبلتس. هنا أنت ممكن تحفظ. يعني أنا عندي فولدر على السي اسمه التمبلتس في إعدادات البرنامج، الفولدرات بتاعة البرنامج. في جوه الفولدر بقى بتاع التمبلت ده فولدر انا مسميه فيوجن. فيوجن ده عليه جميع الايه التكست نودز والحاجات اللي انا عاملها البيسكس اللي انا بستخدمها دايما. مش هقعد اعيد وازيد واعمل وكل شويه اكرر نفس الحاجه. فاحنا بنحفظ الحاجه. تمام. انا بعمل لكم فيديو برضو ايه افهمكم ازاي تحفظوا الحاجه على السي وكده. تمام. في طبعا هنا التولز ده حوار كبير برضو. يعني والله عمري ما فتحتها خالص. يعني ما بفتحهاش غير عشان ادور على افكت واحد وهو افكت اسمه سي سي ابريشن. بص هتروح جاي كده. بص خلينا مثلا عندي تمبلتس كروماتيك ابريشن. الإفكت ده بص ثواني.
ظاهر قوي، بس هو بيديك اللي هو الشكل بتاع الاصفر والاخضر اللي هو. بص هشرح لك. بص كده، هو الافكت ده تحديدا وزي بيزود كده وبيقلل كده. بص. طيب ايه تاني بقى احنا محتاجينه؟ طبعا الميديا بول. لو مثلا اللاب بيهنج معاك او البرنامج بيهنج معاك ومش عارف تشتغل، بتروح جاي هنا بتروح لغي الاختيار بتاع الهاي كواليتي، تمام. ولو انت عامل موشن بلور ولا حاجه، تطفي برضه الموشن بلور. هي ما بتلغيهاش من الترانسفورم او الحاجه ديت، بس هي بتلغيها من الظهور قدامك عشان تسرع لك البرنامج شويه، تمام. تامن واخر حاجه بقى معانا، وهي الافكتس. دي اخر افكت، يعني احسن الافكتات اللي انت ممكن تستخدمها في البرنامج ده، تمام. طيب خلينا نبدا. اول حاجه كده بتدرس كنترول وسبيس، تلاقي القائمه دي فتحت معانا، تمام. طب هندور على ايه؟ هندور على الجلو. يعني جلو اي او. دي في الجلو دي على طول، تمام. دي اللي احنا بنستخدمها، اللي هي فيها جي اي او في الاخر. بص كده، اللي فيها مثلا الميديا اند، اللي هو اللوجو دافينشي ده. بص كده، ده بيدي ايه؟ لمعه كده ده الجلو سايز. كمان كده نكبر الميرج ونقلل الترانسفورم. بص كده معايا، ده الجلو، يعني بيدي لمعة للموضوع، بلند، مش عارف ايه. هو هو بيدي لمعة للإضاءة، بيضيف إضاءة للموضوع، بيضيف إضاءة للوجو أو للأوبجكت اللي أنت حطيته. ممكن مثلا تغير في اللون بتاعه من هنا، ريد سكيل، تزود الريد، تقلل الريد، وهكذا بقى. اقعد العب انت في الإعدادات لغاية ما تلاقي الحاجة اللي تعجبك. طيب ايه تاني معانا برضو؟ السوفت جلو. يعني سوفت جلو برضه نفس موضوع الجلو، بس ده ايه؟ بيبقى سوفت اكتر، يعني بيبقى إيه؟ ناعم اكتر، اللمعة بتاعته مش مؤذية للعين، فاهمني؟ يمسحه. برضه معانا دروب شادو، ده بيديك شادو للاوبجكت اللي معانا. بص كده، زود البلور، ده اختفى اكتر. قلل البلور، تلاقي الحاجة بقت ايه؟ الشادو بتاعه يعني حد اكتر. ده الديستنس، طبعا المسافة اللي تحطها بعيد عنه قد ايه، يمين شمال فاهمني؟ الانجل طايرة على حسب ما الإضاءة جاية منين، انت بتحدد. شادو سترينث. معانا برضو البلور، في هنا بوكس بلور، بلور عادية، ودايركشنال بلور، جاشيان بلور، يعني كمية بلور ياما. دي بلور عادية. بص كده، بتلغي يعني بتعمل بلور عادية ممكن مثلا هنا نضيف الجاشيان بلور. يعني نفس الحاجة برضو، أنا مش عارف الفرق ما بينهم صراحة. بس الفرق، الحاجة الوحيدة اللي هي فارق مثلا، هي الراديال بلور. بص كده، بص خليها مثلا هنا، يعني بتعمل بلور بلفة كده، تمام. يعني مثلا غيرنا الخلفية شوية، خليناها مثلا ايه، بالشكل ده. لا، بتعمل بلور حوالين الاوبجكت ايه، شوية كده، تمام. في السكان لاينز، تقدر تضيفها بالشكل ده، هتلاقي الشكل ده ظهر معاك. الويدز بقى بتاعهم، تستخدمها بالشكل اللي انت عايزه، تمام. يعني اعمل اللي انت عايز تعمله. وفي الويبنس،
يضيف تموج للموضوع. تقيل. تريس. بص كده معايا. اضيف على فلاج ولا علم دولة ولا حاجة هتدي معاك افكت حلو. فضل ايه تاني؟ ناسي والله. والإفكت بتاع الدنت. أو بالشكل ده. أنا ما بستخدمهوش عامة. ومش شايف له استخدام، هو يعني كأنه بديل لللينس ديستورت، لأن اللينس ديستورت هنا مش موجود، مش متاح. مش مجاني بفلوس مع النسخة المدفوعة. بس كده، دول أكتر وأهم الحاجات اللي أنت ممكن تحتاجها في برنامج دافينشي ريزولف. أتمنى يكون الفيديو عجبك. متنساش تعمل لايك والفولو. ولو عندك أي سؤال، عندك أي حاجة عايز تعرفها، كلمني على انستجرام، هتلاقي اللينك بتاع الانستجرام بتاعي في الوصف بتاع القناة. وبس كده، سلام.